سلام ناي تأمرات يوتيوب تخاتاتلتي كم يقنيكم دحنا دهم أنا سلامي إكزابير أملاح مسكن كم تأنا سنة زلخو أنا أخمود أنا أتمنى لكم مالتيو أنا بمجمرة للشانل زي بيتسوليهنكم سبسكرايب بمال بيتسوكو إنهم استباراتات عندهم عزية كاولب إذا مسكن دعمي إذا مسكن بونت أنا هنا تلوهنا كومنتيهم أنا أوفيتا ديو كل نجر تقدسنتكم بتعمي إذا مسكن مالتيو وسني اللي مسكانة إكزايريا يخبر اللي بتشاسنا ياو نايل ما أنت فيديو دوما إني أفول مالتي مزي مالتيو فيديو كمز قالي حسبكم كمزي نا قلنا لا بزحات سبات تجانانكن إلها نتن صحفكنا لي بوشتي إننا أنا إكزابير مسكن دحنا أيام الله أي موتكن جانا أيام كمان أي موتي جانا أسكن دي عم تعرفني جانا 150 عامتني يعني 150 عامت مالتي إكزابير مسكن اسكاولو ما أنتي شاو زعلتي زيها ساعات زيها سكند زيها نصنحني إكزابير مسكن كيف هزلون سو مويتايلو أي قتلنن سو ياو سرادة يخوني فرد خابي إكزابير مسكن صبوا الله أنا ياو مويتايلن لبوستان ويك البوستنا I don't know إكزابير يفلت لبي كوليتي زمرمر مدهني ألم السيز فلت كل نجر مالتنا ياو أو سلسة معلت 4 معلتي جبر مويتايلم بوستي إلومنو مالتينا كفوتاوي كابت ألا أيس بعليك حلويا كفوتاوي حلوني دي زبهالسي بحكي بونت مالتي هي تردني كميسي نرمال ألا أتفوتت اللي كاقل لكو نرماليو أقلي لها انتولنا زيس منم كتولا زيت غال منم زيت فولتو زيت طيوة كم زي كشاوز مالت بيوت لها لي سبسي مويتو كبالس أي كبدي بتعمي زهبت أو كد ماملك ياو أنا منم أي مثلني يمكن لتبيت السبل عادي بيت سوزلو أو زي إخواتي علونينا ساتم كريو خلو مجلس حاوكاتم ويحفتهم مويتا تويلا بوستر تبارك الله فيسبوك زي تعينت سمعت له يردوكم هوني تسفى قبل بونت بتعمي غبي إنه ناي ياو تايل بهلا تاني زخون كوسيك كخون أويك أكون وسلزي سلزي أو يميل إلى حسوانا سخون النقرنا أي حماك من اللي كلسه كم إلى الحلفو انبروي كان زي تراقميت تتعرفيت منامن أيكون كليا إنها حدث كم زي من كان يخوز حكا هلا ياو كافت سوسها تفلي حلها مالتيو إنها كم إلى الحسب بينما يمشلنا أنا قلنا بيتي سايب دعم تجني حواتي كم زي زفلت أنا ولا بيتي بدي بشاشة ميديا بزح نجر بزحت بزح حساب تفالتي هنا تقدي سنعي بتعم تجناني عن بزح نجر صحيفنا اللي دوي لنا لنا بتعمي لمسكن أو قد ما أملك أنا كم زي عينة فوتاوني إني دي لا حسب كل جزينا مع التينيرو أنا زي ما لسكل كان كاي قطع كان زي بتعمي سلالت جنانو كي مالتنا تبيت السب عاديس كي سمعو كيري ويلس بتعمي انتني لنا أنا دحنا أيام أملاح مسكن كان زي غير بوست له ولا لا يو منم كولا يخلل إكزابير لبونا يهابم انت يفلت البونت قول داود خمان يفلتني أنا ياو كم زي غيرهن غيرهم بوست تولو اسكيلنا وسخم يلكم نور كم زي لو علتهم بكونفيدنس وصيهم تزارو ويك أوصيها تزارو
حما تغير كاسولكو كيدخا كونفيدنس تليكا وي تبعات تليكا هيدا هتتزارو وي كامصيهم تزارو اي مالتي وي كامصيهم تزاروني أنا كنتي بجيجا تخوين نمبر حما أنا سويته مني فلتن غيره كمان يفلتن سو داي بجيجا بدي له هوني هاليا نافلت كجن እግዚአብሔር ይመስገን ግን بزي فلات كحد جزء صبق يجبر له هالها حما تجبر سلتهال ياو تقيم يقرتنا ولا هي عاوزين أيام كنت اللي هنو يكاتلهم بسنا يقرتنا حتى تقويا إنه كامل ماتنا لي موتو مويتن لاملنا بكونفيدنس كنا يهالي الناس كيف فيديو صراحة بونت كاو جيزنا وزيخوني زيخون نك أتلوسك نوعنا رأسنا زهد سنة نسرح مالتيو نوعنا نتأمنا لكلنا بايزوي كاب أوجزات تجانني كأوجزات تعزها الدعارة وتعزها دوس كاب تجاننا رأسها بيزي كشاف حما تحسولو شيطان كا بيستو إنه أنا حما أنا جرين نحسو كنا كحما أنا جرات نحسب كحما أنا جر تقعد ابنا نوعلتنا سكن نوعلتنا كويننا بتزلنا يو انتن تقبلنا السوشيال ميديا وصينا زتقمنا دش بقى بدش لكن اسك تزاروا عدونا يسمعوا هنا تخونان عاوزي كسمعكم يبايزي بونت انا كم ذيك بنقال له هيني سمعني نير عدناي مالتي زكا امريكا كمانو كندا اتنيو مقاله مالتينا اسو تدامي تخنوا اسكانو خيدا خندام عاب قزحدا له زيرهم وي كاتخوينهم زراخنا وي كاتخوينهم مالتي او زي حصر قريصو لون كم طلحنيا رأيو مالتيو أنا لمن تاي بتاني هو أنسي أنا مازا كم مازا تقبله بكونفيدنس تسلو لأنك زارو ميت علنو مالتيو وي حدا سوسي جدا موديل خوينو وي كونتو خوينو وي فلت السلازلو وي I don't know لبام سلازخوانا يخوني لا ميديا ززارو مالتيو ميديا لمان مسويو لمان مالتيو مالت حنت قال ملك سلا زي بالله ويكا حنت ملك سلا زلوا توص تملك زي بالله وجزات تصيو هوني إننا دك أنستيو بزحت إنا نشود كمزي ننفس ناسي عندي بقى مالج أفتو أمانة زي لس إنا نمعدو جين جاي ترديكين جاي زي كم تنا لله هنا تقبلكن إجزاير أملا دينك تاتجيري فتيرنا تدنك تاتك دنك مخانا رسينا تراسو كوينا إنا ننبر ترديكن إنا كاب تراسب كوينا خان كتنورا ويكا أختنورو ويكا أحماء نقرات كتسورحو مالت تراسوكم اللي مساحة اللي يزقود المسؤول اللي كو يزقود راح أقول اللي ما يقودني مهنا يترحو أي رحون إنا كاب تراتات سبات كوينا ننبر دنك أتات كوينا خمتت إزجايبير أملاك دنك غيروز فترة الناس كدنك أتات كوينا أنت النول مالتيو ننور أنا نايلو ما عندي فيديو زي مثل نيرو شامج أرشا سلز تخاتات لكم دوما بتعمي إذا مسكن سلا كلنا قرب زاوية هورالي لازم أدونا فيديو قبلكم بقولك كم لا أخي فوكس كبريزا كاميرا زي ترين لا ديال عيه اوكي سو لا أخ فوكس كبريا حاز الصغي توصحي درجاتات النيو تدليو نقرات النيو حلم نيكي أنا سيزكوني الختمني يخي جن سوات النجور خسخت أيو سنسرعت كتحزي خونه من قد كتختاليو تماهر خي دكتور كتخون ديوس كزعك كتخون ديوس جن أي تدليي تفولت إيه خون سخي جن أبزار روم خعاتي خي للتك ماننت السماننت سا كتوصيات تدلي مو جن يتخلي تفرحي تحفري سوات كي تعرفوني كي تروني كي خدعني فقر كي سأني لخي لو على خي اختقات للخي لو على خدع لخ مالتيو رديكي الشمال نونو كتب لله لخي الشلاوي القلعة سويقي هم زعينة تحسسوها ليك لا لفت تدلي درجة كتبصحي تخليني كواخ حليف كل سوات كتحجز تدلي تهونكي أي تفرح مو وزي تاخ تدلي قبل بختاينيو من يختخون تدلي أو تيوسو
سوات أريهم of course عرفت كل يوم تهربت كل يوم كعرفت خجميرو بقلد لام سلوك الناقر يخول يوم فقد لهم يناقروا شكر لهم لا أنا اللي علي سيصرفني رأي قشيم نيرو بايت ولاية كجمرت له أتاك قشهم كذا أو جروب شات جلس كن شات اللي أخليني العائلة تروا كذا كأقولهم سوات سوم كأيدول اللي تمليسهم كذا أدو بوا يتروا فيه فقد لهم قلوا على خط أماني إجزاهير أمانمو تلا علي درافي تختخون تلي أكتر تختخون تلي كوميدي تختسر تلي what is it هذا كيف فقد له على حما همزي بمزحتي ناسي جوزي ناخذ خون دلي it's okay نحليت خليتهم في يسحقوا في فقد له